ورجعنا لكم في فيديو جديد على قناة إسلام وباربي. رمضان كريم علينا وعليكم. مرحبا هاي ولادي الحلوين، اليوم فرحانين برمضان. شوفوا على هالمنظر هيك ما أحلاه. نحن أنا أسرة سوينا هدوك. وهي زينة رمضان، شوفوا على المنظر هيك ما أحلاه. ايه رمضان كريم. هون كمان شوفوا ماما مكتوب رمضان كريم. ماما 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 تتا مين؟ ايه انتي صايمة؟ السولة اكيد ما انا صايمة لاني غنونة. أنا صايمة. اسلام والحلوة صايمة. امبارح صمت لكن لو ما فطرت ابدا. انا ايه اسلام امبارح صامت واليوم صايمة. حمودة لا لسه صغنون. والسولة انتي صايمة السولة؟ ايه السولة صايمة. اشو هاي؟ هاي اوف، الاوف هي يعني البالونة. وهي السولة، شوفوا لي هالجنز هذا ما احلاه يا عيني. السولة. انا ايه هاي عم غنوا الاولاد مرحب مرحب يا رمضان. انتوا بتحبوا رمضان؟ بتحب العيد انت؟ ايه بعد رمضان في عيد، بس يخلص رمضان بصير العيد. تمام؟ ماما. ايه ايه بسوي لكم طبخات حلوات كتير كمان. حبايب قلبي لا تنسوا تشتركوا بقناة اسلام وباربي وتفعلوا زر الجرس ليصلكم من عنا كل جديد. واكتبوا لي انه انا حلوة كتير، احطوا لي قلب، وبعدين احطوا لي رمضان كريم اسلامو. اسلام والحلوة صايمة بدها تصوم ان شاء الله كل رمضان. ايوه. نحن بنحبكم كتير ونشكركم على دعمكم لقناتنا. ان شاء الله هيك يا رب نكون كلياتنا مبسوطين دائما بالتصوير معكم. انتي حلوة، ايش لابسة انتي؟ شو؟ قطة؟ وين قطة؟ هي أرنوبة. هي أرنوبة. سبايدر مان. الأرنب لا أمه هي. حمودة سبايدر مان. اسلامو، اسلامو ايش اللي على كنستك انتي؟ نينيكول. ايه وشوفوا هيك يا عيني، انا عجبتني كتير الزينة، كتير كتير حلوة. ان شاء الله هيك يا رب بنصور معاكم كل نهار وهيك بنورجيكم زينتنا الحلوة، وانتو كمان ورجونا شو مسوين ومحضرين لرمضان. حلوة حلوة أمورة السوري أمورة. نحن قطعنا شويونة عن القناة، بس الحمد لله بإذن الله بدنا نرجع نصور معاكم، تشوفوا فيديوهاتنا الحلوة. ماما ماما اي عواوة. ايه حلوة أمورة السوري. ايوه نحن بنحبكم. الأولاد مبسوطين كتير بتعليقكم وبلايكاتكم، وإن بحبوكم كتير، وانتو كمان حبوهم ودعموا قناتهم عشان تضل القناة قوية، وإن شاء الله بإذن الله ما بيصير شي. أنا حرفي هو حرف ال A. ايه حمودة ميم. ميم. حمودة، حمودة حرفه حرف ال E. والسولة، السولة قومي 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 يلا تعي. حرف ال C السولة. أهم شي يكونوا الأولاد مبسوطين ومرتاحين وما نايفن على راحتهم. شوفوا أبي يغنوا بيرقصوا بيحكوا معاكم. ايه شو؟ هاي السورة عم تلبس جراباتها. ايه. انا بحب حيوان. شفتوا شلون صورنا لكم الثلج شلون كان عنا؟ ايه صورنا يطلع احلى الثلج. شوفوا انا حيواني الترس، وش حيواني المفضل؟ ايش هو؟ قطة. انت؟ فيل. انت بتحب الفيل؟ انا قطة. انت حبي قطة؟ انت غزالة، انت ارنوبة انت. الفيل طلع من ماما. ايه ماما انا قطة. جاي ما احلى هالقطة. في إلها جيب. ايه. يا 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 يا. مين وين الفيل؟ انا ايه فوق. طبعا طالع المي من انفه؟ مو من انفه، من خرطوم. ايه من انفه، ايه يعني هو بقول انفه بس هو خرطوم الفيل يعني. انا بترجم لكم ايش عم يحكي حمودي. ايه يو يو على القمر، هي السولة الحلوة. ايش هو؟ انا بحب الشمس ولا القمر؟ بحب الاثنين. انا بحب اكثر شيء هو القمر، لان القمر يا يما احلى بيطلع بالليل. والشمس حلوة، لو ما الشمس نحن شلون بدنا ندفى وشلون بدنا ايه انت بتحب الضوء؟ الضوء يعني. يعني تعالي. الضوء يعني الشمس. ايه حمودة بحب الشمس. ايه وانا بحب القمر لاني انا قمر. والسولة؟ السولة بتحب الشمس ولا القمر؟ نعم. ما بتعرف. انا انت ايش بتحب؟ قمر، هي معي قمر، هو على اثنين يعني قمر. انا دادا. انت تحبي دادا؟ انا بابا. انت بتحب بابا؟ عندي انا بابا. انا بابا. ايه انت بتحب بابا. يلا روح تعال تعال شوف لو تجي أسيل لعند بابا ولا لعلي. أسيل تعال تعال تعال، أسيل تعال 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 تعال، أسيل أنا بحبك. تعالي. عمود عم بيسألها للسولة. غشاش غشاش، لأنه هو بارك. لا ما أنا غشاش، انت حلو أمور. أسيل تيجي لعند حمود ولا أنا؟ يلا أسيل بابا. تعي أعطيكي تاتا ولا حمود. بتحبني. يا وحب حمودة كمان، انتوا كلياتكم بتحبوا بعضكم، ماشي؟ ماشي. أنا بابي، أنا بابي. ايه. هاي لابسة فستان ذهبي هيك. هيا هيا ها. باربي هاي؟ هاي باربيتي بس. هاي باربي cute. cute cute cute. ايه باب. ها؟ ايه بابي. ايه. ايه بابي بابي ايه بابي بابي. ماما. ايه بابي. هاي أرنوبة. ايوه ها. ايش براسه؟ بابا. لا ما فيه شي راسه. يا مام أنا رابنزل. أنا بحب إلسا ورابنزل وأنا. أنا بحب الأميرة صوفيا. هو تش هو سبايدر مان. أنا بحب الأميرة. أنت مين بتحبي، ماما ولا أنا؟ ماما. ماما بس أنا. أنا بحب الماما. أنا أحبها كمان، أحبكم كلياتكم أنا. بابا. إيه أنت بتحب بابا؟ إيه. هو كمان بحبك بابا، بحبكم كلياتكم بابا. أنت حبي يو بدي حبي أمك؟ بوسك أنا. حلوة السوري أمورة. يا بابا. مين؟ ماما. يا أمي. مام. أنا بابا. مام. نحن كمان بنحبكم كلياتكم. مام. ماما. واو. ايه يلا بظبط لك اياها. طلع طلع. يلا bye. bye. لا تنسوا تحطوا لايكات واشتراك. يلا bye. نحن بنحبكم. نحن بنحبكم. نرجع لكم في فيديو جديد قناة تسلموا بابي على السحور. ان شاء الله. بابي. تمام. نيمية او لبابي. يلا bye حمودة، bye bye يا سولي، bye سلامو. bye.